الاشتراك في قناة الملوك. مرحبا بكم متابعي قناة الملوك. كيف نجعل طيور الباجي تتزاوج وتنتج بأسرع وقت؟ هذا هو موضوعنا اليوم. كما تلاحظون أن طيوري في هذه المحمية تزاوجت وأنتجت بسرعة، وقد سألني الكثير عن السبب. سوف أقدم لكم السر في هذا الإنتاج السريع. نشاهد هنا الإنتاج للطيور من البيض ومن الفراخ أيضا، وأيضا نلاحظ أن الطيور متوالفة مع بعضها البعض، ولا تحصل أي مشاكل كثيرة. السر هو اختيار الأزواج المنتجة والجاهزة للتزاوج، وفصل الطيور الغير جاهزة وتربيتهم في مكان آخر. عند نقل الطيور من المكان القديم إلى المكان الجديد، يجب التركيز على الطيور المتزاوجة والطيور الجاهزة للتزاوج، ونختار الأزواج المتزاوجة التي أنتجت والتي سوف تكون منتجة، ونقلها إلى المحمية الجديدة بحيث لا يكون هناك أي طيور غير جاهزة، وعزل الطيور الغير جاهزة في مكان آخر. كما تلاحظون الآن نقوم باختيار الطيور الجاهزة من هذا المكان ونقلهم إلى المحمية الجديدة. نتابع الطيور ونقوم بالاختيار. يجب فحص الطيور والتأكد أنها جاهزة للتزاوج. نختار الأزواج الجاهزة. نلاحظ أن هذا الذكر جاهز للتزاوج من خلال لون الكير، وأيضا من حدقة العين، وأيضا من الخطوط. ويجب أن نختار الطيور ذات الريش المكتمل، ذات الأجنحة القوية، حتى تستطيع الطيران وتصل إلى الأعشاش البعيدة في المحمية. هذا الذكر جاهز. وأيضا نختار أنثى جاهزة. نلاحظ أن هذه الأنثى جاهزة للتزاوج. نقوم باختيار الأزواج ونقلهم إلى المحمية، بحيث تقوم الطيور بالتزاوج سريعا والإنتاج. أيضا نلاحظ ريش جناح الأنثى قوي ومكتمل. وبعد نقل الطيور
نلاحظ أن أكثر الإناث اختارت العش المناسب لها والاستعداد للتزاوج، ونلاحظ أن أكثر الطيور داخل العش، وبهذا يكون الإنتاج سريعا.